إذا كنت تسمع صوت طقطقة أمام الأذن فهذه نتيجة لتوتر إحدى عضلات المضغ بسبب الضغط على الأسنان أو المضغ على جهة واحدة أكثر، وتبدأ المشكلة كطقطقة خفيفة بدون ألم، بعد فترة إذا ما عولجت تتطور ويصبح هناك ألم، ثم بعد ذلك تبدأ فتحة الفم تتحدد أو يصبح فتح الفم بميلان، ثم تبدأ الآلام، وهذه تستدعي العلاج بأسرع ما يمكن. تسمى انزلاق أو انزياح لغضروف مفصل الفك الصدغي نتيجة توتر عضلة المضغ